Hello my friends, today we're going to learn 5 new words. Let's get started. لما بنعبر انه أذية محرضة بدواء معين او قصور كلية محرض بالمادة الضليلة، فنستعمل كلمة induced. drug induced Parkinsonism, contrast induced nephropathy. باركنسونية محرضة بالأدوية أو قصور كلية محرض بالمادة الضليلة. فinduce معناها يحرض بالعربي. الإكزامبل ببساطة intravenous fluids with decreased incidence of contrast-induced nephropathy in patients at risk. معناها أن السوائل بتقلل حدوث contrast-induced nephropathy، قصور الكلية المحدث أو المحرض بالمادة الضليلة عند المرضى المؤهبين. contrast-induced nephropathy. طبعا نحن مع السوائل كنا نستعمل مادتين ما كثير مثبتات مثل الأسيتامينوفين والان اسيتيلسيستين. رح نحكي عن شرح الطبقي بالتفصيل بعدين إن شاء الله. diuretic induced hypokalemia. hypokalemia نقص البوتاسيوم المسبب بالمدرات، المحدث بالمدرات. طيب شو هي المدرات اللي ما بتعمل نقص بوتاسيوم؟ حقيقة هن 4 رح ناخذهم إن شاء الله بالتفصيل بعدين. spironolactone على نفس الوزن ابليرينون، بعده بيجي الاميلورايد تريامتيرين. Drug induced Parkinsonism is reversible after removal of the causative agent. الباركنسونية المحدثة بالأدوية أو الدوائية يعني is reversible عكوسة بعد سحب العامل المسبب. طبعا شو هي الأدوية اللي بتعمل باركنسونية؟ هذا السؤال لكم، مستنيكم أنا بالتعليقات تكتبوا لي. How much more proof do you need? If you can induce a seizure, you can have your biopsy. So these portraits will really be sent abroad to induce the high and mighty to attend this ball you insist upon. لما بنعبر على أن الدواء الفلاني بيخفض نسبة الخطر أو بيقلل تدفق الدم نستعمل كلمة reduce. For example, reduce the risk of cardiovascular events. The immediate goal is to reduce brain swelling rapidly by raising the serum sodium level. فالهدف الحالي لازم نعمل فورا يعني to reduce brain swelling، نخفف brain swelling تورم أو تورم الدماغ بسرعة بسرعة عن طريق رفع مستوى الصوديوم أو ارتفاعه، هو اللي بيعمل وثبة دماغية. ببساطة هذا بعدم هون خلايا دماغية مبسوطين، هون مستوى الصوديوم نحن نعرف خارج الخلية أكثر. إذا دخل بسرعة لجوات الخلايا فأكيد طبعا راح يلحقوا المي فرح تتوثم وتكبر، وبالتالي brain swelling وثبة دماغية بهبوط الصوديوم السريع لأنه راح يدخل لجوات الخلايا ويتبعوا الماء. Patients with CKD يعني chronic kidney disease have many causes of reduced bone density. يعني المرضى اللي عندهم قصور كلية مزمن عندهم عدة أسباب أو آليات تسبب نقص الكثافة العظمية. reduced. They say there are bombs that can reduce whole cities to ash. Reduce speed. لما بنوصف انه التعرض لمادة معينة ممكن بيزيد الخطورة لإصابة بالسرطان أو أي مرض ثاني. كلمة exposure asbestos exposure التعرض للأسبستوس، والإجراء الفلاني بيعرض المرضى لخطر معين may expose the patient to a risk. This patient has no history of prolonged analgesic exposure. المريض ما عنده قصة تعرض أو تناول مسكنات، قصة طويلة لتناول مسكنات. prolonged يعني مطول، analgesic يعني مسكنات ألم. فالإكسبوجر هون مو ضروري تكون
إنه معنى إنه شيء خارجي المريض عم يتعرض له. أي شيء ممكن يكون حتى دواء. Exposure during the second and third trimesters of pregnancy has been associated with neonatal kidney failure and death. كمان التعرض الثلث الثاني والثالث للحمل ممكن يسبب أذيات للوليد وحتى الموت. طبعا هون عم يحكي على الأيس انهبيتورز عند الحامل. That's a good girl. There's no signs of trauma or exposure. Gamma exposure. ممكن نستعمل كلمتين سوا. Reduce مع exposure. Avoiding sun exposure may reduce the risk of skin cancer. We have to use both an extra and intracranial approach to get enough exposure to reduce the encephalocele cyst and do the bony reconstruction. الكلمة اللي بعدها بتستعمل كثير بالكلية. الكلية تطرح الدواء الفلاني. كلمة excrete. Excrete. In the absence of ADH, excessive water is excreted by the kidneys and the urine osmolality is low. Absence كلمة أخذناها بالأول فيديو إنه غياب هرمون ال ADH. ما في هرمون مضاد للإبالة، معناته بيصير في طرح للماء. Excessive water is excreted. excrete يعني بينطرح عبر الكليتين وبالتالي urine osmolality is low. osmolality البول تنخفض. Gout is common because lead reduces urine excretion of uric acid. The clinical diagnosis of lead nephropathy is based on history of exposure. Gout هو النقرس شائع. lead طبعا هو الرصاص. reduce أخذ الكلمة هي بخفض urine excretion of uric acid. معناتها إنه التسمم بالرصاص بيقلل طرح حمض البول وبالتالي بيتراكم وبيعمل gout. The clinical diagnosis of lead nephropathy قصور الكلية المسبب بالرصاص بيعتمد على قصة التعرض. exposure كمان مرت معنا من شوي. معناتها التشخيص بيعتمد على قصة التعرض للرصاص. طبعا هالجملة فيها كثير من الكلمات اللي أخذناهم. Administration of intravenous hydration induces an increase of urine flow rate, reduces the concentration of the contrast in the tubule, and increase the excretion of the contrast. شوي بفصل الجملة. Administration of intravenous hydration معناتها أخذ السوائل الوريدية مثل administration مرت معنا. induces بحرط بيزيد. increase of urine flow rate. reduces بخفض. concentration مرت معنا كمان تركيز. of the contrast يعني المادة الضليلة اللي بتستعمل بالتصوير in the tubule بأنابيب الكلية. and increase the excretion of the contrast طرح المادة الضليلة. مع تأخذ السوائل الوريدية بيزيد urine flow rate معدل الإبالة فبيخفض تركيز المادة الضليلة وبزيد الإطراح. 90% of our waste is excreted through our skin. الكلمة اللي بعدها تجي بسياق أنه يحافظ على جريان الدم. مثلا كلمة maintain the blood flow. It's important to monitor serum glucose and maintain it below 180 milligram per deciliter. عم يقول من الضروري إنه نراقب مستوى السكر وبنحافظ عليه تحت 180. فالمينتين تجي أحيانا يحافظ. maintenance معناتها الصيانة أو تجي مع محل آخر keep أحيانا بيحط بداله. يحافظ على مستوى يعني. ومنها كلمة maintenance إنه الصيانة مثل جرعة الصيانة maintenance dose. فممكن نستعمل كلمة أخذناها بالفيديو السابق كلمة compensate. The other kidney will compensate to maintain a normal GFR. Maintenance of mobility in patients with MS is essential for maintaining overall quality of life and maintenance of an active healthy lifestyle. Maintenance تجي معناها إنه صيانة أو محافظة أو استمرارية الحركة عند مرضى MS ضرورية وأساسية للمحافظة على quality of life نوعية الحياة وعلى لايف ستايل نمط حياة صحي وفعال. فالمينتنس صيانة أو محافظة. أحيانا تجي مينتنس دوز إنه جرعة الصيانة لدواء معين. لأن بالأول إذا كان في مرض معين نعطيه بالأول شيء اللودينج دوز وبعدها بيستمر على المينتنس دوز. ملاحظة صغيرة على اللفظ كلمة quality of life. هون التي تجي بأشبه بالدي
فما بيقولوا quality of life. quality of life. Oh, I'm sorry, sir. No one will be seated after the doors are closed. It helps maintain the illusion. You see, this is a moral test of oneself, whether or not you can maintain loyalty. And that's for today. See you next time.